السلام عليكم. اليوم جيناكم بأكلة بتصير للفطور والغداء والعشاء، مكوناتها قليلة وسريعة وبطواية وحدة بس. ما شاء الله عليك. استنى اسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هون حطينا زبدة بس شعلنا الغاز. دابت. بدنا تقريبا فنجان زيت الا شوي مع معلقة طعام زبدة، بصلة كاملة. استنى استنى، فنجان زيت كتير كتير، نص فنجان قهوة صغير زيت ومعلقة زبدة صغيرة. لا أنا حطيت تقريبا فنجان هون بس. لا ما بطلعوا، لا لا ما بطلعوا، أعوذ بالله، إيش فنجان؟ والله أنا كتيت من القنينة بقى بطلعوا نص فنجان فنجان، أنتوا حسب يعني. الزيت مو ضروري كتير، مو ضروري كميته تعرفوها بالضبط. المهم عندنا فليفلتين، قرنين فليفل كبار حدة مفرومة حدة طبعا، بندورة مقشرة، طعام معجون الطماطم، بندورتين مقشرات مفرومات ناعم، تقريبا 6 فصوص ثوم مهروس مهروس. عندنا هون 9 بيضات، الصفار لحال والبياض لحال. وهلا خلينا نبلش. البصل، يقول بقى البصل قلتها بالاول. بصل كبيرة مفرومة ناعم. يلا اشتغل. ركزي معي شوي كرمال الله. انا ماني مركزة، انا فايق ومالي صحيان وبدي اسوي اكلة هالفطور اللي بتشهي. يلا. واول شيء رح نبلش بالبصل. يلا. بنحط الكمية كلها وبنحرك لبين ما البصل ياخذ شوية لون. هلا طلعت ريحة البصل بتشهي وهذا اللون بكفي. ايوه. هلا بدنا نضيف الفليفلة وكمان نحرك لبين ما تدبل معنا شوي. نحن حطينا فليفلة حدة. هلا بصعيد اسم الاكلة لك عندها دقيقتين وما قلنا اسم الاكلة. هي الاكلة اكله تركيه، بتشبه الجوز مز اللي عندنا، بتشبه الشكشوكه. ما؟ شكشوكه بيقولوا لها ايه؟ هو جوز مز شكشوكه. اسمها مينيمان. هي الاكلة بينضاف لها جبنه، جبنه موتزاريلا او جبنه الكشار التركية، وبنضاف لها سجق كمان، بس انا كسلت انزل اجيب، انتم انزلوا جيبوا وحطوا. جبنه اخر شيء بتنحط، طبعا حطينا على الوش مشان السيخ وتبقى منظر وطعمه. خلص رح نستنى شوي ونرجع. وبعد ما يتحمر البصل قبل الفلفل كان لازم احط الثوم. ايوه بس يلا ما صار شيء. شاطر، هي انا تميت سكتي. يا جماعة نتعلم من اخطائنا نحن، ما في شيء عادي. كنت خليها بالنص وقال لي لحالك توم. يلا يلا خلص اشتغل عفس. رح تتقلى مع الفليفه، رح تتقلى. طيب هدينا الوضع تحت السيطرة. طيب يلا. هلا بنحط معجون الطماطم مشان نقليها شوي ونتخلص. ايه مية فرنجي، مية فرنجي. حطوا شوية مية فرنجي مع الباذنجان المجقجق باللبن. ايه مية فرنجي يعني. مية فرنجي لحتى نتخلص من طعمة التيبس، نقليها شوي قبل ما نحط البندورة. لكن تحريك ما عم تعرف تحرك. دي بقى ايش فهمك بامور الشيف؟ يلا. هلا الريحة صارت بتشهي وطلعت ريحة الثوم متقلة كمان، لا تخافي. طيب يلا. ما راضي تخلص. حط البندورة هلا ولا شو ثاني؟ هلا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. استني مشان تطلع طبخة طيبة معك. شوفي هزت الطاوي، هزت الشيء. يلا انصرعنا. وهلا عنا تقريبا معلقة شاي سكر ملح. يا جماعة شوفوا نحن ايش مكتوب على المطربان، اللي بيعرف يقرا تركي. سكر. على مطربان الملح مكتوب سكر. مشان نمل. عشان نخدعهم. يلا وبعدها؟ هلا نحط بهار وفليفله كمان. اي مو هو هذا البهار، طول بالك. ليه؟ معلقة صغيرة فلفلة. شوية فلفلة. لازم تكون شوي حدة حتى كمان شوي. يمو فلفلة الخضراء حدة وهي حدة. والله لنزلغط اليوم. حط بهار كمان. يلا. لا تقريبا كمون، كمون هيك كمون. حسبنا الله ونعم الوكيل، بس ايش هالمساعد الشيف هذا اللي ما عم يعرف البهار من الكمون؟ ما انا اللي جبته على اساس انت جبته. يلا كل شوي بتنيوليني شيء غلط. هي شو قد تطلع؟ بتطلع معلقة شاي. نص معلقة، نص معلقة شاي. يا مثلك تشتغلوا يا بلا والله. ايش خلص بطلت. ها ندمت. طفيت الغاز. ها هي رح اطفي الغاز. طفي. والله ما رجعت غير لسببين، اول شيء لاني جوعان، ثاني شيء من شانكم. ايه. وماما راحت لجوا كمان، تركتني وراحت لجوا قمت جيت انا. يلا هلا شو خلصنا؟ هلا بقى بدنا نستنى البندوره تطالع ميتها. يعني استناها تستوي طالع ميتها على نار واطية. ايه، وبعد ما تطالع ميتها البندوره رح اورجيكم ايش الشيء اللي بيميز هي الاكلة التركية عن الشكشوكه والجوز السوري. دخيلك ورجينا، والله انا شايفه ما في فرق. الله الله بالاخير بتشوف. طيب دي اسكر هلا؟ سكري يلا. هي وطينا النار يلا. هلا الشغلة الاولى اللي بتميز هي الاكلة هي الطريقة، انه رح نخلط او نهرس المكونات اللي طلعت عنا كلياتها لبين ما تصير بقوام المية فرنجي. معجون الطماطم. مية فرنجي. بدنا نضل. يلا ماما هلا بقى علي الغاز شوي مشان نحط البياض، لانه كمان حطينا البيض هو فيه التكنيك تبع الاكلة. عليته. يلا بسم الله. هلا رح نحط البياض. لاحظوا حطينا البياض، هلا بنمسك المعلقة بسرعة وبنبلش بنحرك. بدنا ما يتجمع عنا كتل بيضة او كتل من بياض البيض كثير، قدر الامكان بدنا نضل عم انا رايي وطي الغاز وحرك ونخلطه، لاني رح هيك رح يصير ابيض. اوطي. يلا انا معك متسامح مع اراء الشوفات الثانية. هلا انت عم تحرك، يلا يلا. وقفي بقى تعي حكي. يلا هلا وصلنا لهالنتيجه بعد تحريك تقريبا دقيقة. هلا بدنا نحط الصفار، ناخذ هيك محلات. هلا انا تعبت شوي جيت اصور. يعني بتعرفوا الطبخ متعب. يلا بسم الله. هلا راح نوزع الصفارات هيك بالفتحات اللي عملناها. ما تفكروا انه هي لانه هيك ما راح اعرف اساويها بطلت وقفت على التصويره. لا ما قلت لي تعي في نزل الصفار. بس تعبت تعبت. اي هلا كل واحد بدك تصور كل وحده نازله. رشة ملح صغيرة بس هيك على الصفار عشان ما يزعل، ما اكثر. خلص هلا هلا بنغطيها. لا لا مو هيك، مو على الطرف، الطرف الثاني. يعني بس مشان تطلعي انه انت بتعرفي اكثر مني. لك التوبة، علي النار على الوسط. يلا وهيك اكلتنا صارت جاهزة. بهي المرحلة بتجيبوا شوية جبنه موتزاريلا وبترشوا على وشها وبتغطوها شوي، بتغطوها شوي لحتى تذوب الجبنة، حتى تسيخ الجبنة. يلا هلا رشه هيك فلفله حمراء ناعمة، بسم الله. شيء بيغرف القلب. ورشه بهار، وين البهار علي؟ البهار. وهي كمان رشه بهار، بسم الله. تفضل. يلا بسم الله. تنزل بالصفار اللي بالنص. يا ويلي، شوفوا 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 شوفوا. ما في اطيب من الصفار هيك. كان بدك شوكه حرق. نستعين بمساعدة من الشوكة. مو الخبزة ما ماسكه حالها الخبزة. ايوه انت كثير بتعرف تاكل. يلا. يلا. اكل لي لقمة انا. بسم الله. لا لا سخنة. انا بدي ادوق الصفار. سخنة نار، ديري بالك. ما حسنت، لاني انا العب اصور وانا العب كول انت كول. شي غرام غرام يا جماعة، جربوه وما راح تندموا. اي طيبة.